Bonjour mes grands élèves et bienvenue avec Monsieur علاء. قناتنا المحترمة قناة نجمة تك بتقدم لكم محتوى حلو قوي، وشكرا جدا للأستاذ هاني. عامل مجهود خرافي معايا، وإن شاء الله ربنا هيكلل مجهودنا كده بالنجاح بإذن الله يا رب. النهاردة هبدأ مع تانية ثانوي، وحابب إن أنا أشرح شوية حاجات كده عن الحاجات اللي هي المفروض متوقعة إن هي تيجي في الامتحان. أول درس معاك هو درس الألوان. درس الألوان ده درس مهم جدا، المفروض إن أنت درسته في أولى ثانوي وهيرجع تاني معاك في تانية ثانوي. المفروض إن أنا هشتغل معاك على الألوان، فحضر قلم وورقة، ومفروض إن أنت قاعد كأنك قاعد قدامي بالظبط، معاك أدواتك، مش قاعد مستمع. المفروض إن أنت تشغل إيدك، ده المطلوب منك. كل حاجة المفروض ان انا بقولها تكتبها ورايا، وتحاول توقف الفيديو لو حاجة فاتتك وترجعها تاني، لان انا مش هقول المعلومة كذا مرة، خلي بالك. يلا نبدأ. اول حاجة معاك هو المفروض الكلمة اسمها كلمة لا كولير. هي كلمة مؤنثة، وده هيتبنى عليها حاجات كتيرة جدا. كلمة لا كولير هي كلمة المفروض في اللغة الفرنسية معناها اللون. اللون في اللغة الفرنسية هيشتغل عندي كنوع من أنواع الصفات، ومفروض هيشتغل معايا كاسم. يعني هيشتغل معايا حاجتين، حاجة اسمها adjective وحاجة تانية اسمها nom. طيب لما اجي اشتغل معاك adjective هشتغل ازاي؟ ولما اشتغل معاك nom هشتغل ازاي؟ انا كمان شوية هعرض عليك الالوان كصفات، وهعرض عليك كمان الالوان كاسم. اول حاجة الالوان كنوع من انواع الاسئلة في الامتحان، لما يجي يقول لك سؤال عليها. السؤال اللي هو مشهور في الامتحان هيستخدم لك كلمة اللي اسمها كلمة كال، والمفروض هي كال المؤنثة، اللي هو هيجي يقول لك اي لون تفضل او اي لون بتحب، فيبقى اسمها كال كولور تو يم. كال كولور تو يم يعني ايه الالوان اللي انت بتحبها. فالمفروض من حضرتك تعرف ان كلمة كولور هي المفروض هتاخد كال المؤنثة، وده المفروض سؤال موجود عندك كنوع من انواع ادوات الاستفهام. طيب لو انا حبيت ارد عليه ارد ازاي؟ ممكن ارد عليه بكلمة زي كلمة جيم. جيم يعني انا بحب، ومفروض احط الالوان بقى. طيب الالوان هي ايه؟ تعال نستعرضها مع بعض. والمفروض ان انا زي ما بدأت السؤال هختم برضو بيه، عشان هنا هنحط الالوان كنوع من انواع الاسماء. وده اول حاجة ان انا عايز اعرض عليك السؤال اللي انت ممكن تشوفه في الامتحان، هتشوفه عن طريق اداة الاستفهام اللي اسمها كال المؤنثة. طيب تعال نشوف حاجة تانية. تعال نقول الالوان واحدة واحدة مع بعض، وتعال ننطقها. في جدول هيظهر كمان شوية جنبي كده، المفروض ان الجدول ده هتكتبه ورايا او توقف الشاشة وتحاول تحفظ الالوان واحدة واحدة. انطق معايا. روج، جون، بيج، روز، اورانج، فير، gris, noir, marron, violet, blanc. الالوان هي المفروض عليك كشكل رسمي ان انت تعرف تأنسها وتعرف تجمعها. فانا هاخد لون وهنقسمهم مع بعض لكذا حاجة. تعال نشوف ايه الالوان اللي انا هشتغل عليها الاول. الالوان اللي انا هشتغل عليها الاول هي الكلمة اللي اسمها كلمة نوار، والكلمة اللي اسمها كلمة فير، وكمان بلو، وكمان اخر واحدة اللي هتبقى كلمة جري. طيب تعال نقسم كده الالوان مع بعض، اللي هم الاربعة دول: اللون الازرق، واللون الاخضر، واللون الاسود، واللون الرمادي. طيب الاربع الوان دول الشكل ده بيتقال عليه ايه؟ اول ما تشوفه كده في الامتحان المفروض الشكل ده بيتقال عليه مفرد مذكر. طب يعني يمشي مع الكلمات المفرد المذكر بس ما يمشيش مع الكلمات المفرد المؤنث. طب انا عايز اعمله جمع مذكر، عايز اعمله جمع مؤنث، اعمل ايه؟ كل اللي انت هتعمله ان انت تكون حافظ الالوان كويس قوي، ودي اول خطوة ان انت تحفظهم. طيب تاني خطوة ان انت هتأنس الالوان اللي قدامك دي باضافة حرف اسمه حرف الاو. طيب كمان هنجمعها باس، وهنأنسها ونجمعها بحرف اللي اسمه حرف الاو اس. طيب استثني بس من الموضوع كلمة اللي اسمها كلمة جري،
عشان هنشتغل عليها كمان شويه. لو انا حبيت ان انا اقول لك كلمه نوار هيبقى ليها 4 اشكال. تعال نقولها كده مع بعض. كلمه نوار لو انا حبيت ان انا اعمل لها 4 اشكال في اللغه الفرنسيه، ممكن نأنسها، ممكن اجمعها وأنسها واجمعها. طيب تمشي مع مين؟ تمشي مع كلمه زي كلمه ان بلوف اللي هو بلوفر. كلمة ان بلوف المفروض الأداة مذكر، يبقى المفروض البلوفر الأسود. إيه ده؟ هي الألوان بتتكتب قبل ولا بعد؟ إحنا عكس الإنجليزي. لو الإنجليزي عندك بيتكتب بيقول لو أنا عندي اللون كلمة زي كلمة البيت الأبيض مثلا وايت هاوس، إحنا عندنا في الفرنسية المفروض العكس. إحنا بنحط اللون بعد الاسم ما نحطوش قبله. يعني لو أنا حبيت إن أنا أشتغل وأقول لك البيت الأبيض أن فرنسي هقولها لا ميزون بلونش. لا ميزون بلونش يعني كلمة الأبيض جت بعد كلمة البيت. عندك كلمة زي كلمة ريد كاربت اللي هو المفروض السجادة الحمراء. طب أنا عايز أقولها في الفرنسية هتبقى ان غيدو روج. ان غيدو روج يعني المفروض السجادة الحمراء. يبقى أنا المفروض طالع بمعلومة صغيرة إن الاسم بيتكتب الأول وبعد كده اللون عكس اللغة الإنجليزية. وده أول لون عندك اللي هو اللون الأسود. يبقى اللون الأسود ليه كام شكل؟ 4. طيب اللون الأخضر. اللون الأخضر المفروض إن أنا عندي كلمة زي كلمة فير، وبرضه نفس الكلام. هأنسها إزاي؟ عشان أأنسها هأنسها بإضافة أو وأجمعها بأس، وأنسها وأجمعها بحرف الأو أس. وكذلك اللون الأزرق نفس الموضوع. عشان أعمل له حاجة اسمها تأنيس وعشان أعمل له حاجة اسمها جمع هضيف له حاجة اسمها حرف الأو وبعد كده حرف الأو أس. طيب لو انا عندي او اس و اس انا اسف، لو انا عندي كلمه زي كلمه ان شميز لا كلمه قميص، واما قايل لي في الامتحان هتحط لها انهي شكل من كلمه بلو، لا ده انا هحط لها كلمه بلو بنفس المنظر ده بس متأنسها عشان الاداه بتاعها مالها مؤنث. يبقى قميص ازرق بنفس المنظر ده. يبقى انت عندك 3 الوان اللي هم اسود واخضر وازرق بيتأنسوا باضافه او، بيتجمعوا باس، بيتأنسوا بيتجمعوا بمين؟ بؤس. ندخل على اللون اللي بعده. انا هشرح لك لون طبعا عشان الالوان ديت من الحاجات المهمه جدا اللي انت هتستعرضها معايا. عندنا اللون اللي بعده هو اللون الرمادي. هو اللون الرمادي بيتكتب عن طريق كلمه اسمها كلمه جري، والكلمه دي كده بالشكل ده مفرد مذكر. طب لو انا حبيت انسها، حبيت اجمعها وانسها، اعمل ايه؟ كل اللي انت تعرفه ان في قاعده قديمه بتتكلم عن تأنيث باضافه حرف الاو. طب لما اجي اجمع، الفرنسيه بتقول لك لما تيجي تجمع كلمه اخرها اس استحاله تحط لها حرف الاس كمان. يعني ما ينفعش. يعني طالما اللون اخره اس سيبه زي ما هو. يبقى المفروض اللون اخره حرف الاس اوعى تجمعه. طيب استاذ عشان نعمل له حاجه اسمها جمع وتأنيث اقوم مأنسه مجموع. فاصبح ان ليه 3 اشكال بس في الفرنسيه. كلمه جري بتمشي شكلين. الشكل الاولاني اسمه شكل مفرد مذكر، بعد كده مفرد مؤنث، بعد كده جمع المذكر. لاحظ ان هو شبه مين؟ شبه المفرد المذكر. طب يبقى المفروض جمع المؤنث لو انا جيت قلت لك ان جيبه وعايز احط لها كلمه جري ما تحطهاش كده، لازم تأنسها باضافه حرف الاو. طب لو انا قلت ان بلوفر جري يبقى الكلمه اللي اسمها كلمه جري اخرها اس، شكل اللون الاساسي. ندخل على اللون اللي بعده. اللون اللي بعده هو مجموعة ألوان بتنتهي بحرف الأو. إيه الألوان اللي بتنتهي بحرف الأو؟ هي لون زي اللون الأحمر اللي هو اللون الروج، وكمان لون الأصفر اللي هو جون، وكمان اللون اللي هو بيتكلم عن البيج اللي هو المفروض البيج، وعندي كمان لون ممكن نحطه معاك اللي هو روز الوردي. يبقى 4 ألوان منتهيين كده بحرف اسمه حرف الأو. اللي هم مين الالوان دول؟ غوز، روج، جون، بيج. طب الالوان دي مالها؟ المفروض في الفرنسيه يبقى ليها شكلين. انا هطبق على واحد بس عشان كله زي بعضه. يعني لو انا طبقت على واحد زي الكلمه اللي اسمها كلمه غوز وقلت لك تعالى نأنسه، تعالى نجمعه ونأنسه، هتعمل ايه؟ تقوم انت رد عليا تقول لي لو انا حبيت أنس هلاقي حرف التأنيث موجود فهسيبه زي ما هو، فاصبح ان شكل المفرد واحد. وبرضه لما اجي اجمع هتلاقي ان شكل الجمع واحد. يبقى حضرتك لما تيجي تشتغل وتقول لي مثلا كلمه زي كلمه بلوفر وردي هتقول ايه؟ هتقولها كده ان بلوغ غز. لو انا حبيت ان انا اقول ان غب
فستان وردي هتقولوا كده إن روب. برضو هتقولوا كلمة اللي اسمها كلمة روز، يعني الكلمة في شكل المذكر هي في شكل مين؟ المؤنث. عشان كده لازم تخلي بالك من الأربعة دول، وخاصة الكلمة اللي اسمها كلمة روج بتيجي كتير، هي وخاصة الكلمة اللي اسمها كلمة جون، اللي هي الكلمة اللي اسمها كلمة اللون الأصفر. هدخل معاك على اللون اللي بعده، واللون اللي بعده الكلمة اللي اسمها كلمة بلونك، وكلمة كمان اسمها كلمة فيولي. مالهم الاتنين دول؟ اللي هو اللون الابيض واللون البنفسجي. الالوان ديت بتتأنس بس تأنيسها شاذ. يعني بتتأنس يعني ايه؟ يعني ممكن نضيف لها حرف الاو. يعني لو انا حبيت ان انا انسها، هأنس كلمة بلونك ازاي؟ هأنسها عن طريق حرف مين؟ اوعى تأنسها بإضافة حرف الاو على طول، لا ده بيضاف لها قشر الاول وبعد كده او. نفس الكلام هجمعها المذكر يبقى انا هحط اس. طب هجمع المؤنث يبقى انا هأنس الاول وبعد كده احط اس. طيب ده مفرد مذكر، مفرد مؤنث، جمع مذكر، جمع مؤنث، انت بس تخلي بالك من الاسم اللي جاي قبله. طيب كذلك كلمة فيولي، كلمة فيولي اللي هو اللون البنفسجي، الكلمة اللي اسمها كلمة فيوليت خلي بالك وانت بتأنسها وتشتغل عليها، بتتأنس بإضافة تي او وبعد كده اس وبعد كده تي او اس، او ان احنا هنضيف انا اسف اللي هي حرف التأنيث الأول وبعد كده تي او اس. طيب ده شكل الألوان اللي هي الشواذ في التأنيث. نيجي على آخر لونين، اللونين اللي هما كلمة مارون والكلمة التانية اللي اسمها كلمة أورانج. الاتنين دول مالهم؟ لا تجمع أيوه ولا تؤنث. يعني إيه لا تجمع ولا تؤنث؟ يعني لو أنا جيت قلت هوصف البلوفر زي ما هاجي أوصف البلوفرات، يبقى المفروض الاتنين جمع او مفرد ممكن احط لهم الكلمه اللي اسمها كلمه مارون او الكلمه اللي اسمها كلمه اورانج. يبقى كل الالوان اللي انا استعرضتها معاك لازم تخلي بالك وتوقف الفيديو تنقل وتشوف كل لون كام شكل، وتخلي بالك من الالوان اللي انا انستها وجمعتها. اسئله في الامتحان على الالوان واسئله بشكل عام لازم تخلي بالك منها. ايه هي؟ تعال نشوف. اول حاجه تخلي بالك ان في حرف جر هيجي اسمه حرف الجر اون. لو انا اشتغلت مع الالوان عليه، الالوان اللي بتيجي وراه لون مفرد مذكر. طيب زي مين؟ زي لو انا حبيت اقول لك ان جيب، غير لما اجي اقول لك ان جيب اون. لو انا جيت قلت ان جيب يبقى انا كده بوصف الجيب على طول، لو احط لها كلمه زي كلمه بلونش مثلا، الجيبه البيضاء. طب لو انا حبيت اقول ان جيب اون فلازم تبقى كده اون بلانك، فاصبح ان اون بيجي وراه ايه؟ قال لي بيجي وراه مفرد مذكر دون النظر للي قبله، يعني ما تبصش على اللي قبله، ودي اول حاجه. بعض الكلمات لو اضافت للالوان بتخليها الوان مركبه. تعال نشوف. اول كلمه زي كلمه كلاغ فاتح، وكلمتين مارين بتيجي مع كلمه بلو اللي هو المفروض الكحلي او الازرق البحري او اللي هم بيسموه اللون البحريه. طيب عندك كمان كلمة اسمها كلمة فونسي. مالهم الكلمات دي؟ غامق، ها ايوه بحرية. وعندك كلمة اسمها كلمة فاتح. الكلمات دي لو جت المفروض ان انا هشتغل على المفرد المذكر بس. اشهر لون بيجي في الحتة دي هو اللون اللي اسمه اللون الازرق. طيب اللون الازرق اكتر حاجة بتيجي، يعني انا جيت قلت لك كلمة زي كلمة ان وقمت قايل لك غوب وقمت قايل لك نقط وحاطط لك بعد النقط كده فونسي، وطالب منك في الامتحان يا ترى هتاخد بلو، يا ترى هتاخد بلو اخرها حرف الاو، ولا يا ترى هتاخد بلو اخرها اس، ولا يا ترى هتاخد بلو اخرها او اس. اوعى تشتغل على جمع او تأنيث طالما شفت كلمة غامق. كلمة فونسي الكلمة دي المفروض ان انا هشتغل بالكلمة اللي اسمها كلمة بلو. يبقى انا عندي كلمة فاتح، كلمة كمان اللي اسمها كلمة ازرق البحري او كحلي لو اتضاف لها كلمه بلو، وعندي كلمه غامق اللي هي الكلمه اللي اسمها كلمه فونسي. اول ما اشوفهم يبقى انا هشتغل على حاجه اسمها المفرد المذكر، بالاضافه للكلمه اللي اسمها كلمه سماوي. ايه كلمه سماوي في اللغه الفرنسيه؟ اللي هي كلمه سما اللي انت اخدتها في التعبيرات بتاع السماء والمطر وتعبيرات الطقس في الترم اللي فات، اللي هو كلمه اسمها كلمه سيال. مالها كلمة سيال دي؟ لو جت قدام كلمة بلو برضو لا تجمع ولا تؤنث، وده هيبقى اللون اللي هو درجة السماء، ده اسمه السماوي احنا بنسميه. يبقى تاني كلاغ، مارين، فونسي،
سيال لو جم مع الكلمة اللي اسمها كلمة بلو أو جم مع أي لون، بس ده أكتر لون بيجي معاهم، لا تؤنث ولا تجمع وديت مفرد مذكر. نكمل جزء اللي هو بيتكلم عن الألوان المركبة. لو أنت عندك لونين عايز توصف شكل من أشكال الملابس، وليكن مثلا أزرق في أبيض، أصفر في أسود، الكلام ده كله إزاي تقوله بالفرنسية؟ هتستخدم اللون المفرد المذكر. زي مين؟ زي لما أجي أقول لك مثلا جي، يعني أنا عندي، وبعد كده قمت قايل لك إن روب، فستان. طالب منك في الامتحان حاطط لك كلمة بلو وحاطط لك نقط، يا ترى بلو ايه؟ وطالب منك يا ترى بلونك، يلا يا ترى كلمة بلونش، ولا يا ترى الكلمة اللي اسمها كلمة بلونك آخرها اس، ولا آخر حاجة اللي هتبقى كلمة بلونش آخرها او اس. لازم أخلي الاتنين مفرد مذكر. يبقى المفروض الألوان المركبة اللي هي المفروض أنا موقف قدامها كلمة كلير، كلمة مارين، كلمة فونسي، وكمان الألوان اللي بتقف جنب بعض. يبقى الألوان دي أنا ما بقرب لهاش. جالك جزء اتكلم معاك عن حاجة اسمها الزخارف. الزخارف ده جزء مهم جدا، المفروض ان انت استعرضته معايا عن طريق كلمة اسمها كلمة بوا، وكلمة كمان اللي اسمها كلمة كارو. الكلمتين دول لو جم في الامتحان وطالب منك الألوان، هي كلمة اسمها كلمة منقط، وكلمة اسمها كلمة كاروهات. أول ما تشوف الألوان وراهم لازم الألوان اللي وراهم تبقى جمع مذكر، يعني متضاف لها حرف اسمه حرف الأس. زي مين؟ زي لو أنا جيت قلت لك جي إن شميز، أنا عندي قميص، وقمت طالب منك بوا منقط، وقمت قايل لك يا ترى نوار أنهي شكل من الأشكال الأربعة؟ يا ترى أنهي شكل متضاف له إيه الصح؟ هو الصح إن أنا هاخد الشكل اللي آخره حرف الأو، ولا أو أس، ولا أس، ولا أر؟ لا، ده أنا هشتغل على الكلمة اللي اسمها كلمة بوا، ومفروض إن أنا هاخد الكلمة آخرها حرف الأس. فين أدور؟ هتلاقي الكلمة ديت، وده الصح. هشتغل معاك برضو على الكلمة اللي جاية، كلمة اللي اسمها كلمة مقلم، اللي احنا بنقول عليها في الفرنسية غير أهي. وكلمة كمان اللي اسمها كلمة مشجر، الكلمة اللي اسمها كلمة أفلاغ. المفروض الكلمتين دول جمع، بس مرتبطين بحاجة اسمها جمع مؤنث، يعني لازم يبقوا آخر الكلمة آخرها حرف الأو أس. يعني اللون اللي أنا هحطه لازم يكون فيه تكويناته الحرف الأو اللي اسمه أو أس. طب يعني كلمة مقلم والكلمة اللي اسمها كلمة مشجر، الكلمتين دول لو أنا شفتهم يبقى اللي بيجي وراهم على طول جمع مؤنث. زي ما أجي أقول لك جو مات إن شميز، أنا لابس قميص فلور أو غير أهي. وقمت طالب منك إن أنت تحط، يا ترى هتحط كلمة بلو، ولا شكل آخره أس، ولا الشكل اللي هو هيبقى آخره أو أس، ولا الشكل اللي هيبقى آخره حرف الأو؟ لا، طالما شفت الكلمة اللي اسمها كلمة غاير يبقى بلو اللي هي آخرها حرف الأو أس. نيجي كده، احنا خلصنا الألوان كصفات، تعالى بقى نشتغل كاسم. أول حاجة لما تيجي تشتغل اللون كاسم، المفروض إن أنت هتعبر عن حبك للون، فأنت هتقول جيم. لازم كل الألوان تعرف إن هي بتاخد أداة المعرفة اللي اسمها لو. طيب زي مين؟ زي كل الألوان بقى. عايز أقول إن أنا بحب الأزرق فهتبقى كده جيم بلو. عايز أقول إن أنا بحب الأخضر جيم لو فير. عايز أقول إن أنا بحب الأحمر جيم لو روج لو مارون. أي لون أنت عايز تعبر عن حبه، المفروض الألوان بتاخد أداة معرفة واحدة بس، هي المفروض حاجة اسمها لو. طيب لو أنا حبيت إن أنا أقول كلمة قصادها الكلمة اللي اسمها كلمة لا كولور، كلمة لا كولور هي كلمة مؤنثة، يبقى أنا هاخد الألوان وراها متأنثة. زي إيه بقى؟ زي اللون الأزرق فتبقى لا كولور بلو، لا كولور فيرت، لا كولور روج، لا كولور مارون. أهم حاجة إن أنت تطبق قاعدة التأنيث قصاد الكلمة اللي اسمها كلمة لا كولور. آخر حاجة إيه الفرق؟ الفرق ما بين لورانج الأبوستروف، لورانج أداة المعرفة لو، المفروض ده هيتقال عليه إيه؟ ده هيتقال عليه إن كولور، وده هيتقال عليه ان فروي. طيب بتيجي إزاي في الامتحان لو أنا شفتها كده؟ لو أنا جيت قلت لك في الامتحان أورانج سيتان
او سيتين كولور شاورت عليها وقلت لك ده لون، وجايب لك اداه المعرفه لو ولا الا ابوستروف وال اوغاس، يبقى المفروض ان انا هشتغل بلو عشان انا شاورت على اللون. طب لو انا كنت شاورت على فروي يبقى انا هشاور بحاجه اسمها ال ابوستروف. طيب تعالى نشتغل على كلمه غوز اللي هي الكلمه اللي اسمها كلمه وردي. الكلمه دي لو اداتها بالمنظر ده لغوز، لو اداتها بالمنظر ده لاغوز، كده هيتقال عليه ان كولور، وكده هيتقال عليه الكلمه اللي اسمها كلمه ان فلور اللي هي المفروض الورده، ومفروض الكلمه اللي اسمها كلمه لون. ونفس القصه لو انا شاورت لك وقلت لك روز سي تين كولور، يبقى المفروض ان انا هشاور باداه معرفه ميم. ايه اداه المعرفه الصح؟ اداه المعرفه الصح هي هتبقى لو. انا كده استعرضت معاك السؤال، استعرضت معاك الالوان، خدت لون عملت له حاجه اسمها تانيث وجمع، عملت لك حاجه اسمها الالوان المركبه واون، وخدت لك فاتح وغامق وكحلي، وخدت لك كمان الكلمات اللي ممكن تبقى شكلين في اللغه الفرنسيه، كلمه زي كلمه وردي والزهره، كلمه زي كلمه اللون البرتقالي وفاكهه البرتقال. الكلام ده كله احنا استعرضناه معاك. يا ريت تخلي بالك من النقاط دي كلها، ويا ريت تشترك في القناه عشان يجيلك كل درس. وما تنساش طبعا تعمل حاجه كده اسمها تفعيل الجرس، انا لسه جديد في الموضوع.